وصفات تقليدية لأجواء 100% عاصمية. درت لكم شريبه بيضة الله الله بالروز والدجاج. تي بعتي لي لا يا خو، انت راجل كيفاش تبعت لنا النساء تاع الرجال تقول له علاه انت طيب انت يا ولا؟ نحبهم dorés، ما نديرهمش بالطين هكذاك تخليهم. شنو هادو les tartes؟ شو les tartes؟ شو قلب اللوز يا هذا واش البوايط. استناونا في رمضان وصحة صيامكم. يا بنات الجزائر في رمضان على شاشة سميرة.